السلام عليكم خوتي خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بالناس الجداد تزادوا في القناه، ومرحبا بالناس القدام حتى هما. اليوم ان شاء الله جيت غادي نقدم لكم العنايه بالبشره، المواد الطبيعيه ان شاء الله. غادي نعتنيو شويه بالبشره ديالنا. وعندي هنايا جوج ديال الماسكات. عندي الماسك الاول غيكون قناع للتقشير البشره، والثاني غادي يكون مرطب للبشره. اشنو غادي نستعملو؟ هاد المواد كلها غادي تكون عندنا في الدار ديالنا، موجوده في المطبخ. عندي هنايا القهوه اللي كناخذوها حبوب ونطحنوها، غير ما تكونش ملقمه، ما يكونش فيها الابزار والقرفه، يعني قهوه طبيعيه. وعندي الحامض، واحد المعلقه كبيره ديال الحامض. وعندي هذا الدرد ديال الزيتون، يعني الزيت ملي كنطحنوا الزيت ونجيبوها، هذا داك الدرد اللي كيبقى في البيدو من تحت، فهو هذا غادي نستعملوه. ضرر الفوائد ديالو هائله للبشره وللشعر حتى هو. شنو ان شاء الله غادي نعطيكم واحد الوصفه نصوبوا بها الشعر. فغادي ناخذ 2 معالق ديال هاد الدرد. هانتوما شوفوا معايا كي داير، راه ديال الحطه تقريبا. هانتوما شفتوا، وراه قاصح حيت داك التخت ديال الزيت، ملي كنطحنوا الزيت ويبقى لنا داك التخت في البيدو، وهو هذا. كاين اللي كيقول له التخت، كاين اللي كيقول له الدرد، كل واحد شنو كيقول له. انا حسب السميه ما عرفتش كيفاش نوصل لكم الاسم ديالو. المهم راه تبارك الله عليكم راه غتعرفوه. انا خديت هنا 2 معلقات. فهذا مقشر للوجه واليدين الرجلين. هانتوما غندير 2 معالق صغار ديال القهوه والحامض. عندي هنايا معلقه ديال الحامض. غادي نخلطوه مزيان. القهوه راه المنافع ديالها غزاله للبشره. هانتوما خصوصا للتقشير ديال البشره. هانتوما بهذه الطريقه هذه نعرفوا الحامض حتى هو مرطب ومبيض، كيبيض حتى البشره. الا بقينا نحكو هكا على يدينا كيبيضهم وكيرطب. بهذه الطريقه هذه نزيد شويه القهوه، جريت شويه. ديروه على الوجه ديالكم وتخليوه 15 دقيقه، ما تخافوا حتى من حاجه. غتخليوه 15 دقيقه، تبغيو تحيدوه ديروا غوماج بحركه دائريه، ديروه حتى العنق حتى هو. ما تنساوش العنق ديالكم، اي ماسك ديروا لوجهكم ديروا حتى العنق. بهذه الطريقه هذه انا دابا خلطته. غناخذ انا نجرب لكم غير في يديا. هانتوما بهذه الطريقه هذه في وجهكم. تقدروا تستعملوا شيته باش تخدموا وجهكم مزيان. يديكم كلها ماشي غير بهذه الطريقه هذه. غادي نخليه ثلث ساعه، ومن بعد غادي تقوموا بحركه دائريه بهذه الطريقه هذه. كديروا غوماج، كديروا تقشير البشره بهذه الطريقه. هانتوما فهاد الماسك فعال البنات، غير جربوه. القهوه كاينه في الدار، الحامض كاين،
ما نركزوش على البشره ديالنا. هانتوما بهاد الطريقه هذه، فداك الخلايا الميته وداك الجلده وداكشي كله كيزول. هانتوما انا غادي نخليه ثلث ساعه ونغسل يديا ونتلاقى بكم الماسك الثاني. انا رجعت معكم بعد ما دازت ثلث ساعه. درت الكوماج ليديا غسلتهم والنتيجه صراحه رائعه، وجربوها البنات. ندوزو دابا للترطيب باش غادي نرطبو من بعد هاد الكوماج هذا. شنو عندي هنايا الزبده بلديه، هي هذه زبده بلديه، وعندي اللوز مطحون. يا اما تستعملوا اللوز يا اما تستعملوا الكركاع، يا اما اللوز يا اما الكركاع يكونوا مطحونين. فهذا غادي يكون مرطب غادي نرطبوا به البشره ديالنا. انا ناخذ هنايا واحد المعلقه ديال الزبده، انا غندير المقياس اللي غنستعمل، وناخذ معلقه ديال اللوز، يا اما اللوز يا اما الكركاع اللي عندكم في الدار. هانتوما انا قلت لكم راه كلشي طبيعي. هانتوما هذا مرطب البشره يدينا رجلينا. هانتوما غناخد انايا وندير ترطيب اليدين ديالي. هانتوما نبدا بهاد الطريقه هذه. نبداو بهاد الطريقه هذه باش يدخل لنا في الجلد ديال يدينا. هانتوما ها هي دي ما بقاتش باينه، بدات كتدخل ليا في اليد ديالي. هانتوما في الجلد. درت صباعاتكم، منها كوماج، منها ترطيب، منها دلكو يديداتكم. هانتوما بعد الشقه ومن بعد التماره ديال النهار كامل الانسان يسالي في العشيه ويدير هادشي هذا. انا خليت القهوه اللي درت في يدي راه مازال لي منه. ملي غنسالي الفيديو ان شاء الله غادي نوض نصوبو على وجهي باش يرتاح مع دابا العشيه الليل، يرتاح لينا وجهنا. هانتوما البنات صافي. دابا انا نخليه هنا اليدين ديالي، ما غاديش نغسل. واللي درتوه هنا وجهكم ما توصلوش وجهكم. اشنو غتاخذوا غير باش يزولوا هاد الحبيبات ديال اللوز، غير غتمسحوا يديكم صافي، ما غاديش تغسلوا. خصنا نخليو هاد الزبده وهاد اللوز في الوجه ديالنا، حنا نحيدو غير هاد الحبيبات باش ما يديرونجيوناش وصافي. بالطريقه هذه مسحوا يدينا بشي فوطه ولا بشي حاجه. هانتوما بهاد الطريقه هذه يا البنات. ثقوا بيا هاد الماسكات هادو راه هائلين رائعين صراحه، جربوهم. هانتوما صافي هاد الحبيبات هادو صافي
قلت لكم ما تغسلوش يديكم، خلي هذا الشيء هذا في يديكم هذا باش وملي تبغيو تصوبوا هاد الماسكات من الاحسن صراحه من الاحسن تلبسوا شي حاجه كحله، حيت انا راه ما خليتش حوايجي بالقهوه. من الاحسن تلبسوا شي حاجه كحله. صافي البنات، انا هانتوما راه ما كنبغيش نقطع الفيديو باش تتبعوا معايا مرحله مرحله. صافي ها هي هادي، ما بقات حتى حاجه دابا في يديا. هانتوما البنات، هانتوما نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، وإلا عجبكم الفيديو ديال اليوم خليو لي جيم الفيديو وشاركوا في القناه، ضغطوا على زر الاشتراك، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل الفيديوهات ديالي ان شاء الله. خليتكم على خير، الفيديو الجاي ان شاء الله.